أنا مين؟ مش عم بفهم شي هالشي. مين رح يحس بمعاناتي؟ ما بعرف ليه فرحتي ما عم تكتمل. مين رح يصدق أصلاً اللي عم بمرق فيه؟ أوقات بحس إنه في حدا عم يتحكم بحياتي، كأنه في حدا مرافقني كل الوقت.